السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الرابع ابتدائي نيفو سي ام 1 من كتاب كوكليكو. اذا هذا الدرس هذا غادي يكون ديال لا بروميير اي لا كاتريام دو كوفرتور. اذا كما قلت لكم كما عندنا في الكتاب المدرسي ديال كوكليكو نيفو سي ام 1 عندنا هذا الدرس هذا ديال ليغ ان دوكيومون فيه لا بروميير اي لا كاتريام دو كوفرتور. اذا شنو هي لا بروميير اي لا كاتريام دو كوفرتور كما تشوفوا في لوبجيكتيف اللي عندنا تما هو lire la première et la quatrième de couverture. إذا شنو هو هاد la première et la quatrième de couverture؟ كما تتشوفوا عندنا في هاد الوثيقة ولا في هاد الدوكيومون هادي اللي قدامنا عندنا لا بروميير ولا كاتريام ديال هاد لا كوفرتور هادي ديال هاد لا فابل مودرن ديال طاهر بن جلون. إذا هاد لا فابل مودرن ديال طاهر بن جلون سميتها ليكول بيردو. إذا كما تتشوفوا قلنا لا بروميير ولا كاتريام هو داك الغلاف اللي تيكون ديال واحد القصة ولا ديال الكتاب. إذا لا بروميير هو الصفحة الأولى ديال الغلاف اللي تتكون هي الأولى، ولا كاتريام هي الأخيرة اللي تتكون في الغلاف. إذا كما تتشوفوا في هاد لا بروميير اللي عندنا على اليسار عندنا مكتوبة فيها طاهر بن جلون اللي هو الكاتب اللي هو كاتب مغربي عاش في فرنسا وتيكتب برواية بالفرنسي. وعندنا في الاسم ديال هاد لافابل هادي سميتها ليكول بيردو. إذا وفي الجهة الأخرى ولا في لا كاتريام عندنا مكتوب واحد شوية ديال تيشرحوا شنو داز في هاد القصة هادي. إذا في هاد لا كاتريام إذا غادي نحاولوا نقراو شنو مكتوب تما إن شاء الله في داك لا كاتريام بما أن الصورة غير واضحة وجات مع الكتابة مع اللون، يعني ما جاتش واضحة بزاف. غادي نحاول أنا نقرا لكم الكتاب المدرسي نتوما راه ديجا عندكم الكتاب. إذا غادي نحاولوا نقراو إن شاء الله باش نحاولوا نفهموا باش نجاوبوا على الأسئلة اللي غادي يجيو من بعد. إذا نبداو على بركة الله. L'école perdue, Tahar Ben Jelloun. Cette histoire est arrivée dans un tout petit village d'Afrique de l'Ouest. Mon village n'a pas de nom, on l'appelle le village. Moi, je l'appelle le Nion. Aujourd'hui, je suis le nouvel instituteur de mon village. Et chaque jour, j'ai de moins en moins d'élèves. Ils disparaissent un à un. Ils disparaissent un à un dans une étrange bâtisse blanche, d'où ils ressortent avec de l'argent. Il faut que j'aille les chercher pour les ramener à l'école. À travers cette fable moderne, d'une grande poésie, Tahar Ben Jelloun dénonce les ravages et de l'ignorance, véritable source de la misère et de l'intolérance à partir de 10 ans. www.gallimardjeunesse.fr فوليو جونيور. اذا هادشي اللي مكتوب عندنا في لا كاتريام حاولت نقرا عليكم كامل. وعندنا واحد الصورة تما ديال كيما عندنا في الغلاف في لا بروميير عندنا داك الصورة مصغرة كيما تتشوفوا الفوق، يعني هادشي اللي كاين في هاد لا بروميير اي لا كاتريام. والتحت مكتوب عندنا لتحت طاهر بن جلون ليكول بيردو كوليكسيون فوليو اديسيون غاييمار. اذا هادشي اللي مكتوب عندنا دابا حنا نحاولوا ان شاء الله من هاد الوثيقة هادي نحاولوا نجاوبوا على الأسئلة غير باش نحاولوا نعرفوا شنو هي، يعني من الوثيقة شنو ممكن كيفاش ممكن نتصرفوا مع واحد الوثيقة، كيفاش ممكن نقراوها وشنو نفهموا فيها. بالنسبة للغلاف كما تتشوفوا في لا بروميير ولا كاتريام كل حاجة شنو تيكون فيها. بالنسبة لا بروميير تيكون فيها كما شفتوا تما العنوان والكاتب، ولا كاتريام تيكون واحد الريزومي ديال داكشي اللي كاين في الكتاب. اذا هادشي ان شاء الله اللي غادي نشوفو دابا. غادي نحاولوا ندوزو للاسئله، غادي نحاولوا نجاوبوا على هاد جيكسبلور. اذا كما تتشوفوا بالنسبه للسؤال الاول قالك دو كيل تيب دو دوكيمون ساجيتيل. اذا شنو هو هاد النوع ديال لي دوكيمون اللي عندنا هنايا. اذا عندنا لا بروميير اي لا كاتريام دو لا كوفرتور. إذا الكوفرتور ديالها دا النوفغاج. إذا نكتبو تما les documents représentent la première et la quatrième de couverture d'un ouvrage. إذا هذا هو السؤال الأول الجواب ديالو. نمشيو للسؤال الثاني قالك دو كوا اي كومبوزي لا بروميير دو كوفرتور. إذا مناش مكونة لا بروميير دو كوفرتور. إذا كيما عندنا في الكتاب تما المدرسي لا بروميير شنو فيها؟ فيها واحد التصويرة كبيرة. إذا la première de couverture est composée d'une grande illustration. واحد التصويرة كبيرة ملصقة كبيرة
ou du nom de l'auteur السمية ديال الكاتب اللي هو الطاهر بن جلون du titre et de nom de collection إذا لو تيتر اللي هو l'école perdue و لو نون ديال لا كوليكسيون ديال هذه اللي سميتها فوليو جونيور إذا هادشي اللي كاين عندنا في لا بروميير إذا عندنا لا بروميير دو couverture est composée d'une grande illustration du nom de l'auteur du titre et de nom de la collection folio junior بالنسبة للسؤال الثالث قال quel est le titre de cette histoire شنو هو لو تيتر كما عندنا مكتوب تما إذا لو تيتر عندنا مكتوب هو l'école perdue إذا لو تيتر de l'histoire est l'école perdue بالنسبة للسؤال الرابع قال quel élément de quels éléments de la première de couverture retrouves-tu sur la quatrième de couverture إذا شنو هما العناصر اللي كاينين في لا بروميير ولقيناهم في لا كاتريام de couverture إذا شنو لقينا إذا لقينا نفس لي زانفورماسيون اللي كاينين في لا بروميير لقيناهم في لا كاتريام إذا sur la quatrième de couverture on retrouve les mêmes informations que sur la première de couverture إذا نفس المعلومات اللي عندنا في la première دايرينهم لنا في la quatrième de couverture إذا بالنسبة للسؤال الخامس قالك à quoi sert le petit texte sur la quatrième de couverture إذا داك النص اللي قرينا لاش يصلح في la quatrième de couverture إذا هذاك شنو تيتسمى هذاك واحد المقطع من l'histoire من المقطع من داك شنو مكتوب في داك l'histoire إذا le petit texte sur la quatrième de couverture est un extrait de l'histoire et elle sert à donner une idée sur le contenu du livre et à donner envie de le lire إذا شنو تيحاول يعطينا واحد الأفكار على داك شنو كاين في تما في داك القصة ولا وتيعطينا واحد الرغبة باش نقراوه إذا عندنا واحد المقطع من داك الكتاب هذاك اذا هذا هو الاجوبه ديال جيكسبلور دابا غادي نحاولوا ندوزو ان شاء الله لجيكسبلوات عندنا واحد 4 الاسئله اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليهم بالنسبه للسؤال الاول قالك دو كي بارل لوتور دو سيت استوار او فيتيل قالك علاش يهضر الكاتب في هذه القصه هذه وفين تيسكن فين تيعيش اذا شنو هو لا ريبونس اللي غادي نديرو هنايا اذا غادي نكتبو l'auteur de cette histoire parle de ses élèves تيهضر على التلاميذ ديالو il vit dans un village d'Afrique de l'Ouest تيعيش في واحد الفيلاج في l'Afrique de l'Ouest كما عندنا راه مكتوبه في لا كاتريام إذا بالنسبة للسؤال الثاني قال quel problème le tracasse إذا شنو هو المشكل اللي م- مأرقو تما شنو هو هاد لو بروبليم هذا هو لو بروبليم هو ديال التلاميذ تيغادروا المدرسة بزاف كل مرة تيمشيو إذا ce qui le tracasse c'est que ses élèves disparaissent un à un dans une étrange bâtisse blanche d'où ils ressortent avec de l'argent إذا هذا هو المشكل اللي تيعاني منه هذا الكاتب ولا لوتور هنايا إذا غادي نمشيو للسؤال الثالث قالك à partir de quel âge peut-on lire cette histoire في نظركم في أين عمر ولا في أين آج ممكن نقراو هاد l'histoire هادي إذن on peut lire cette histoire à partir de 10 ans لأن مكتوبة عندنا تما à partir de 10 ans راه مكتوبة في لا كاتريام إذن on peut lire cette histoire à partir de 10 ans بالنسبة للسؤال الرابع qui a édité ce livre ou où as-tu trouvé cette information إذا شكون اللي دار هاد ليديسيون ديالو وفين لقيتي هاد المعلومة هادي إذا ce sont des éditions Gallimard راه مكتوبة عندنا في الأخير مكتوب عندنا إديسيون غاييمار تحت منهم طاهر بن جلون ليكول بير دو كوليكسيون فوليو إديسيون غاييمار إذا l'édition ديال غاييمار إذا ce sont les éditions غاييمار j'ai trouvé cette information sur la quatrième de couverture إذا مكتوبة في la quatrième de couverture مكتوبة في هذاك www.gallimardjeunesse.fr إذا هاد l'édition ديال غاييمار إذا هادو هما لي ريبونس ديال الأربعة اللي كاينين في جيكسبلوات في هذا الدرس هذا إذا هما الآخرين في هذا الدرس هذا
نتمنى تكونوا فهمتوا شنو هي لا بروميير اي لا كاتريام دو كوفرتور. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بالبارطاج ديال لا فيديو اكيد الا عجبكم. واللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناه، ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك ولا انستغرام. غادي تلقاو الروابط ديالهم اسفل لا فيديو في صندوق الوصف، وان شاء الله اللي بغى شي حاجه غادي نحاولوا نلبيو ليه الطلب في اقرب وقت ممكن. الى هنا استودعكم الله، الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله، الى اللقاء.